امسحوا لها ايديها وشها وبدلوا لها ثيابها، يلا بسرعة. لك يلا بسرعة، ما في وقت. ليش وين كانت هيام لحتى صاير فيها هيك سنبل؟ اشتغلي شغلك عايشة، لأنه ما دخلك وين كانت، فهمتي؟ يا ربي إن الله مع الصابرين. هيام فتحي عيونك. هيام شو صاير لك؟ فتحي عيونك وشوفي وين صرتي. هيام السلطان طالعك من السجن، يلا قومي بقى، إذا ما بتفيقي والله رح تندمي. هيام فيقي. هيام حبيبتي. سليمان ولا يهمك، لا تبكي حبيبتي، لا تبكي. جيبوا لها الحكيم، سقوها وطعموها واهتموا فيها. بالأبو عتمة كتير، ما خفتي؟ لا، كلي معلقتين تانيين من هالعسل بينفعوكي. يا ريت لو ببقى معك يا هيام، هالغرفة كتير حلوة. قالوا لي إجا السلطان لعندك صحيح؟ ماريا انزلي لتحت فورا، البنات بلشوا تنظيف تحت. خليه عندي. ما فيني، انتي بس انتبهي لحالك. يلا عايشة، هيام بأمانتك اهتمي فيها منيح. ما تاكلي همها. ماريا يلا بسرعة. كلي.